نختم بالشأن المغربي، حيث فتحت المصلحة الولائية للشرطة القضائية بمدينة الدار البيضاء بحثا قضائيا تحت إشراف النيابة العامة المختصة، وذلك لتحديد جميع المتورطين في اختلاق جريمة وهمية ونشر خبر زائف يمس بالإحساس بالأمن لدى المواطنين. المهم انا التلفه ديالي هي واحد النهار iPhone. والله تليفون. شوف التليفون، واحد كيجري. اصفر اصفر مروان قطع. واو، ويلي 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 ويلي. عاود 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 عيطوا لي، عاود عيطوا النمرة. سمعت تخطفه ديال التليفون. ديال ال iPhone، والاخر كيجري. والله حرام عليهم بالله. لا رمضان. لا رمضان لا صيام لا. يا بالسلامة. طفى. واو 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 واو. خويا مروان، يمشي تليفون يجي تليفون.